السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم. اليوم احنا الخميس 21/10. هذا البلابل الواحد ب10 وحشيات. غندورة بايش قد؟ غندورة ب50. غندورة ب50 الزوج. هذا الكناري 35. كناري نثية وتقرأ. ايه هذا شلع ب160,000. ما ادري كم زوج. هذا ابنها. هذا الريمبو ب100. اوروبيات صفر عيون حمر. الصفر عيون حمر 45. تركيبات عندي ريمبوات جوافرة. عنده تركيبة، عنده ريمبو. هاي ريمبوات جوافرة. هذا أبراير رصاصي جوافرة. هذاك جوافرة. شلون اسعار الريمبو؟ والله عندي هذا ب 350. هذاك هذا البيض كله بنفسجي يطلع. اي رافض شرط بنفسجي. هذا ينطيك شرط. رافض بنفسجي براير. انا عندي زوج 40 25 بس كله بيض وفراخ. يعني ينطيك شرط. هذا كله بيض وفراخ. هذا جوا 4 بيضات وفرق معاه. فراخ 2 3 بعناهم والله 3. اشكال يريد موجود. شو تريد تلقاهم؟ كناريات على 50. فول يطيب. ما فول. مو سوا. مفتل موزاييك. فول تغريد. عندي موديل امريكي. على الحلة ما فاتحة. هذا هاجرمو. هذا كله هاجرمو. هذا الجاوا. انجليزي.
هذا جاوا، حمام ملكي، فناجس. الفنجس الزوج ب12. هذا العادي العراقي، تبزير عراقي. شباب هسه احنا بمحل الباشا ابو علي، راح اصور لكم الحمام اللي عندي. ليش قد هذول؟ هذول الزوج ب7000. تورز بويريات جوا على 5. ذولا الزوج بويريات. ذولا الزوج ب8. هذا نفس توماس اللي عندي، تعرفوه توماس. ذولا تور. هنا التك 4. هذول الزوج ب10 واكو ب8 وبيها مجال. الاسعار شباب الطيور اسعارها بيها مجال. ذولا المساكي قلابات تك على 5. الزواج للزوج ب5. كلها كبار؟ كلها كبار. هذولا بيهم طيور كبار وبيهم مخالف تقدر تثبتها طيرة عندك. كم واحد بالله؟ شوفنا امه. هذا واحد. هاي. ثلاثة. 4 هذولا. هذولا 4 تقدر تثبتهم طيرهم عندك. وهذا الاخر هذا بعد صغير، طيور كلها محلقة. هذولا تك على 4 جوا. هذولا ب8 زوج. هذا البطريق وهذا مضرب. هذا نقشة مضرب. هذا اخضر ب5000. هذول التور 0. بايش قد؟ 15. هذول ب15. زواجل. هذول الزوج ب8. 4. هنا نجفيات. هذول نجفيات. زوج ب5 6. الزوج ب5. هنا ذولا 12 زبيريات. هذول التور ب12. هذا عيون سود والله مسكوا. هذا تار فحل عيون سود. اللون الرصاصي هذا احمر رماني يسمونه. هذا احمر. هاي طيرته عيون بيض. دولة زوج تور. هذا الفحل وهاي الطيرة. شو سعرهم؟ 10. ذولا ب10. هذول ذولا أرافل. شلون سعرهم؟ 8. هذولا ب8. الأسعار بيها مجال. هذا تار هم عيون سود يشبه هذاك صورنا. شلون سعره؟ 6. هذا ب6. ذولا على 5 عيون. وهذا على 5. هذا كذلك على 5. هاي الطائرة هم الطيارة. هاي الطائرة 5. هاي ب5. هذا السوري ب5 وبي مجال. هاي الأرفلية ب4. هاي هنا أرافل. هذا هاي التكة ب4. وذولا الزوج على 6. هذا بدرنجي. ايه مضرب. هذا بدرنجي. زوج ب6. زوج ب6000. ذولا الزوج ب6. ذولا زوج أرافل. عليش قد؟ زوج ب10. ذولا الزوج ب10.
ذولا زوج ايرانيات. هاي طيران. شلون سعرهم؟ ذولا ب8. ذولا زوج ايرانيات. شلون سعرهم؟ ذولا ب8 وبيهم وجال. ذولا الزواج للزوج ب7000 والطيرة بيضة. وذول الأرافل الزوج على 10، وهذول نفس الشيء هم الزوج على 10. طيرة بيضة. هذول على 15 محل سعد الجبوري. جوا كلها الزوج 15. العرايس الزوج 12 هذول. عرايس الزوج 12. هذول التور الزوج ب6. هذا عيون سود. شو قلبوا والله؟ هذا عيون سود. هذا عيون سود. والله ما لك عيل. ما بينهم. هذول الزواج اللي بيها صغار وبيها كبار. على ايش قد؟ الزوج ب4، شلع الزوج ب3. الزوج ب4 واذا شلع الزوج ب3. هذول الجوا نفس السعر. هذول العرايس الزوج 15. اذا ما اتفقت اياه لك والله خبر. قفل هذول الزوج 15. صار له اسبوع عندنا. هاي الزاجة 5000. ملك جبل 25. هذا المصري ب6. باقي البطة بطة 6 هذول على 5 على 6 على 5 الباط. هذول شمعيات 125. هذول مساكي ب30. هذول شمعيات 100. صابوني 40. هذول ب60. هذول 150. وهذول 75. صابونيات 50. شمعيات تك على 25. ولا شمعيات تك على 25. هذول تك على 20. ماشي سيجي. هاي الأسعار مشكلة. بيها صابوني وبيها ودهي بيها مسكيات. أسعار مشكلة. محل أبو عبد. اللي يجوا يتدلل. راح أحط لكم رقم سيف وانتوا تخابروا على الطيور كلها اللي صورت حتى ذول. هذول الزوج 40. هذا الدجاج الأحمر الوحدة 5000. والديج هذول البيض 2 البيض هذول ديوتشة 2 ب15 على 5. هذا الديج على 6 وعلى 5 يبيعك. هذا المصري الوحدة ب6 وهذول الوحدة 5000. هذا القاز الوحدة على 12. ذول الواحد ب5000. هذا البوطاني ما شاء الله خشن ديك ودجاجة ب55. الزوج 55. هذول الزوج 150. صابونيات فنس اظن زوج 150 افنس. هسه احنا بمحل حميد. هم راح احط لكم رقم سيف هنا على ايش قد؟
هذول الزوج على 30. بيه صابوني وبيه مسكيات والعياد بيه. هذول همين على 30. دميري هذا؟ هذا بيه دميري وبيه شمعيات. بي دميري بي شمعيات. زوج ب30. هذول الزوج ب10. شكل طيور. هذول الزبيريات ب10. هذا شنو زبيري؟ هذا حقي. هذا حقي. ايش سعره؟ ب10. 10 هذا. زاج الاب هاي. هذا هم ب10. هذول الزوج ب40. هذا ب10. هذا زاج الكحلي ب10. ب10. هذا الشامي 15. سلام هلا. والتور خلابات تك على 5. قلابات تك على 5. هذا غير بس؟ هذا والزبيري. وهذاك تار بس قد قال؟ 5. تار ب5. هاي فوق البزمة بتاعي. هم ب5. هذا ب5. هذول ب40. قرافل مشتفات باسود ب15. طيرة فحل بس وردة. لا المفروض اقطعها يعني من هذا بولوني ب30. والتور ب10. ذول ما ادري بيتنجاني ما ادري. لا قرافل هذول الزوج ب10. محل ابو ربيع. عالم دجاج الزين. عالم دجاج الزينة. الاشهر واحد بالموصل. مضبوط. هذا هامستر. هذا براهما اصفر. على الجدد البراهما الزوج 113. سلكيات على ايش قد؟ سلكي؟ سلكي؟ هذا الزوج ماله خوش. هذا الدجاج الاحمر وحده 4. انواع القاس. هذا قاز على الزوج 25. 10 هذا الزوج ب15. اعذروني اذا توهمنا بالاسعار. فراخ صغار. هذا لنا قطبيات صغار 5 صابع. 5 اصابع 10000. والله بلاش. هذا البط كعكة الزوج 20. هذا الديك على 5. محل ابو ربيع. عيني شباب ابو ربيع شو تريد يجيب لك حيوانات نادرة. شو تريد يجيب لك. تقدر تتصل على الرقم راح اخلي لك هو بصفحة. غزلان حيايا كل شيء يتواجد يم ابو ربيع. كل شيء يجيب لك هنا ابو ربيع. تحياتنا لك.